السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جماعة الخير، ان شاء الله راكم ملاح. على بالي بلي طولت بزاف وتقبتها هاد الخطرة، يعني على بالي وما عندي حتى عذر، يعني باش نبدا نكذب عليكم نقول لكم كنت مشغول، كنت خدام، كان عندي الوقت باش ندير les vidéos، mais انا ما كنتش costaud باش ندير les vidéos، ما كانش عندي يعني ال costaud باش ندير les vidéos من الاخر. mais وشنو اليوم بانت لي ندير الفيديو هذه، ما كنتش ناوي نديرها وما كنتش بروغراميها كاع ايتيك. من بعد بديت نبلاصي هكذا، نحيت شوية عفايس من البيت، لقيت لي تاع بديت نخرب منا ومنا، بلاصيت البيرو هذا من هنايا، ستيكيت شوية الحالة، حطيت الكاميرا عجبتني، هيا قلت ندير لكم فيديو باش نقول لكم بلي ان شاء الله هاد السمانه نعاود نولي.